الشرعية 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 الشرعية، لا لا للعسكرية، لا لا للعسكرية. يا شباب يا شباب يا شباب يا شباب، لا لا للانقلاب، لا لا للانقلاب. يا شباب يا شباب يا شباب يا شباب، لا لا للانقلاب، لا لا للانقلاب. message حاب نوصلوا لا لحكم العسكر، لا للانقلاب على إرادة الشعب، نعم لاحترام إرادة الشعوب. كما قالوا المصريين لازم يكون آخر انقلاب في العالم، مش في تونس، مش في مصر، مش في العالم العربي، في العالم الكل لازم يكون هذا آخر انقلاب عسكري. يلزمنا نضعوا حتى احنا العرب للانقلابات العسكرية. أنت قلت نحترم إرادة الشعوب، فمش شكون قال يعني خرجوا 30 مليون يعني الشعب المصري لكن 30 مليون و50 مليون و60 مليون الناس كلها تكذب على بعضها. فما صندوق هو اللي يقول قداش خرج العدد الصحيح، اما تقول خرج 30 ونقول خرجت 40، الاخر يقول خرج 50، بيع وشريه ولات. والاعلام نعرفوك كيفاش يصور، نجم يصور لك 10 نصورهم لك 100، 100 نصورهم لك 10. ونسينا القدس، نسينا القدس. سؤال نرفعه على الملأ، هل هم الذين يساندون الانقلاب؟ لا. هل هم الذين لم يقبلوا بهزيمتهم في الانتخابات؟ لا. معناها كما نقولوا قص المعقل تاع المصريين، انا contre النهضة في تونس خاطر قاعدة تلاقي فيها بحاجات كبيرة، زاد غلاء المعيشة، زاد غلاء الاسعار، زاد انه معناها كما نقولوا الدخل الفردي للانسان توا في تونس معناها كما نقولوا مليون مش معناها يعيش في تونس. معناها ما نحب نوصل مثال خلونا شوية في الشعب حق الخبز، خلونا المعيشة، خلونا برشا حاجات مازال بلاني فيها. احنا والحمد لله ديننا يامرنا بنكون مبدئيين، والمبدا لا يتغير. باهي قمنا بحكم الصندوق والشرعية، وهذا مبدا لن نتزحزح عنه. وهذه رسالة للناس اللي توا يعملوا في السياسة ويدعيوا انهم يعملوا الديمقراطية، توا عندهم نفاق ديمقراطي وعليهم ان ينسحبوا من الحياة السياسية، لان كل شيء ولات خاضع للبيع والشراء وللحسابات. لا، المبدا هو. شكون الناس هذوما في تونس؟ بعض اللي ساندوا الانقلاب في تونس. مفضوحين تفضحوا اليوم. هذوما كما قال خونا تفضحوا وسقطت عنهم الاقنعة ولم يعد لهم ما يبيعون في سوق السياسة في تونس. عليهم ان يلزموا بيوتهم ولا يعودوا الى التنظير على التونسيين وتعليمهم الديمقراطية اللي هما لا يؤمنون لا بديمقراطية ولا بحتى شيء ثابت، كل شيء عندهم متحول ومستعدين يتحالفوا مع الشيطان مقابل ربح مادي آني. احنا نحب نقولوا للجميع احنا الدنيا ما تهمناش.